أنتم مساء جمهوري العزيز. اليوم احنا من إذاعة الأمل مع نوال، برنامجي مع نوال، استضيف اثنين ألا وهما الفنانة بنين الموسوي، أهلا بك. وسهلا بك. والناقد مزهر بغدادي. اليوم أهلا. اليوم نتحدث عن الأعمال، أعمالها، وجبنا ناقد أيضا يتحدث هو عن رأيه ورأي الجمهور ورأي الشارع في الأعمال وعن توك توك. يعني هنا عندنا أعمال هواية بالتوك توك وعندنا فنانين هواية بالتوك توك، فنريد نشوف الآراء أيضا. أولا ست قلتي فنانة، أنت شنو فنانة؟ يعني ماليش فنانة عني ما أدري شنو هو فن، يعني هذا تعتبروه؟ okay، هو مو فن، هاي كلمة عفوية. وثانيا شيل المناظر وشوفني، يعني ما تعرفني خاف انه ما تشوف. عيون صاحي انا هاي. ها، الصحة والعافية. حتى سأل من كنت صغيرة دازيك اهلك على خمرة مطيتها جيرانكم. عبالك لاهلك لان كان عيونك. العفو استاذ، انا جايبتك، احنا لقاء مو جاي. هو لقاء تمر على الناس. لقاء غير فنانة طبعا انت ما تعرفها؟ ما تشوف. لا انا اشوف. وشيء ثاني حشا خلق الله، يعني استغفر الله، لو صانعك من الصبح يرجعوك علي. استغفر الله. نعم، هاي خلقة رب العالمين. هي خلقة ما حد يقدر يخلقها. ايش عايز؟ بس لو واحد يعني مثلا يصنع له فشي رجعوا علي. يعني انا بي شيء عوبة؟ لا لا. انا غلطانة والله، ما اعرف اسد اللقاء هي ذا هيجي. شو تسدي؟ لانه تنمر صار هذا. انا ما جايبتك تتنمر. انا مو اتنمر، احكي. لا بس احنا جايين يعني لقاء، ما جايين نحاور. انا جاي لست انا اسفه يعني. انا اسفه. شنو اسف؟ زعلتي انت شو؟ لا شو لا انا شو ما تزعل، تتنمر عليها. لا يعني احنا جايين بقناه وجايين ضيوف، انا ما جاي اتجادل وياك، انت بقد ابويا واحترمك وعلى راسي. بالصحيح يعني انا شنو اللي نقص بيا؟ شنو اللي مو فنانة؟ انت قلتي لي ما تشوف. لا قلت لك شيل المناظر يعني. شوفني. وانت على غلطك جاوبتك هي غير اكو جواب ورا رد. يلا استريحوا وقعدوا، يلا اقعدوا. ما اعرف جايين تتعاركون؟ جاي انت من بس احكي لها بس يعني كلش ما حلوة يجي واحد يتنمر، خلي يشوف اغلاطه الشخص، يشوف اغلاطه يلا يقوم يتنمر على الاخرين. ماكو واحد كامل، الكمال لله، كل واحد عنده اخطاء وعنده عنده اخطاء. صحيح وياك. وقالت لي ما تشوف ماكو شمس. مو انت لانه حكيت، انت جاوبتك هي، انا جايبتها هم تقول جابتني على مود تتنمر علي هي وياك، حتى الجمهور ما يعرفني. مو هذا يعني يعرفك، لازم انت من قاعد شنو مخفي لازم يعرفك. انا اسفه. خلينا نرجع لقائنا نكمله. وهذا شغلنا يعني لازم ما نكمل. تقبل تكمل يعني شو اي اذا يظل يعني يتجادل وياي بالكلام ما ابقى بهذا اللقاء. لا لا هاي هي، اهدوا وقعدوا. لازم كل لقاء تصير مشكلة، لازم. مو مشكلة، واحد يحكي الحق يعني. شنو عني؟ شنو الفنان؟ زين ايش بيها عني؟ زعجتك بشيء؟ اي انا واحد صنعت نفسي، كونت نفسي. انت اليوم لو فنان، انت اليوم لو فنان ليش ما تقدم مساعدة مثلا؟ انا راح اعطيك وسيلة. اليوم اني فنانة صغيرة ونستوني مبتدئة بالطريق، من اجيك واطرق بابك ليش ما تساعدني؟ ليش من سلكت باب التواصل الاجتماعي هسه الكل يصفق لي والكل يحترمني؟ صح عندك معجبين وعندك هذا، بس اكو منقدين هواي. انا واحد من المنقدين. عادي، هذا كل من ورايه. اي انا رايي منقد والله، كل من ورايه. هي عندها اعمال هواية حاليا وهذا يثبت نجاحها. اي نجاح يعني؟ هذا كان مقلب، وعذريني كان مقلب ودا نسوي يعني حتى انت وياه مو وياهم، هي فد شيء حلو للجمهور على السنة الجديدة شوية. انا وين ما اروح المقالب وراي، انت علي شلون ما نعرف. عذريني. وما بش تعلويه. لا لا قلبي، لا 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 عادي. بالعكس هو من معجبينك يعني. على راسي عمري، على راسي. الله يخليك. شكرا للفنانة بنين، وشكرا للناقد الأستاذ مزهر بغدادي. وشكرا لكم جمهوري العزيز، وشكرا لحسين العطواني المخرج واذاعة الامل، والى اللقاء في عمل اخر. bye bye.